بسم الله الرحمن الرحيم. تعالوا بقى النهارده نعمل سندوتش فول نابت هيعجبكم قوي. بصوا يا جماعه، يعني شويه فول نابت مع شويه سلطه، شويه زيت حار، شويه بقى الشوربه دول هيودوا السندوتش في حته ثانيه وانت بتاكل. يعني ممكن ما يكفكش 5 6 سندوتشات عشان تفطر من الفول النابت ده. تعال نشوف عملناه ازاي. يلا بينا. اول حاجه كده انا معايا نص كيلو فول بلدي، هاخده اغسله غسله كويسه. بعد ما غسلته هنقعه في الميه دي لمده يوم. بعد اليوم ده شكل الفول. طبعا كنت بغير له ميه باستمرار. هصفي بقى الفول واغسله غسله كويسه، وقماشه قطن مبلوله كده هفضي فيها الفول وتكون مفروده على مصفى. هقفل بقى على القماشه دي كده لمده يومين. بعد اليومين ده شكل الفول بعد ما اتنبت. هاخده بقى اغسله غسله كويسه وافضيه في حله، احط بصلايه، ورق لوري، وانزل عليهم ميه. هنرفعه بقى على النار كده لمده ساعه ونص. هبدا اقطع شويه سلطه كده للفول النابت، اقطع طماطم، خيار، وخس، وكزبره خضراء. قلبتهم مع بعض ونزلت عليهم شويه ملح، والفول كده استوى بعد الساعه ونص. الفول ما شاء الله مستوي. هبدا بقى كده اصفيه، وادي الشوربه اللي احنا هنعملها دلوقتي. حط بقى على الفول ملح، كمون، هديله بقى تقليبه بسيطه كده. لو حبيت تضيف شطه او ليمون زي ما تحب. عيش بلدي كده جميل، وهنبدا نحط الفول وعليه السلطه، واهم حاجه بقى شويه الزيت حار اللي هيخلوا طعم السندوتش جامد قوي. وكده يبقى انا عملت السندوتشات. نعمل بقى الشوربه. نحط ملح، شطه، عصره ليمون، وشويه زيت حار، واديهم تقليبه. وبكده بقى نكون عملنا اجمد سندوتش مع شويه شوربه، ونحط معاهم المفتري ده هيفتح النفس قوي. وبالهنا والشفا. بسم الله الرحمن الرحيم. شويه شوربه بقى. لازم تجربوا السندوتش ده بايديكم، هيفرق معاكم جامد في طعمه. سلام عليكم.